هاي يقول. 1000. يقول يا بنتي 1000 منين؟ طيب صار لنا سنة قاعدين ولا اشتغلنا والعالم كلها مفلسة، ما حد يدينا، منين نريد اجيب لك 1000؟ لا يا عمري، لا يا امي، لا لا، خلاص اقعد اقعد. والله حسين الا ادعي المصاري اكوام بكل سوريا جكارة ببكيتك. ولاك عبد الله، تعال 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 يا ولد، تعال. شوف يا امي، شوف، تعال يا ولد، بسكليتك وين؟ هاي موجود. الزبد مزيت؟ إيه. الدواليب زينات منفوخات؟ يوصلك للسعودية؟ تمام. اسمع، افهم علي زين ابني، تركب بسكليتك وتروح على عمك الملك محمد بن سلمان، زين؟ توصل عليه تقول له مرحبا عمو، شلونك؟ اني عبد الله بن عماد العجرة، بعثني عليك ابوي ويسلم عليك ويقول لك عمي، انتم مو قلتم بس تنجح الثورة السورية وبس يروح بشار الا ندعي سوريا جنة؟ يوم يقول لك بلا بالله واحنا عند وعدنا، نقول لا بالله ما انتم عند وعدكم ولا شيء، مقضي لي اياها خض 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 وزبده، ما بي اجتماعات وما ادري شنو، ما شفنا شيء للحستينا. وين اعمار سوريا؟ اصلا حتى شمين توعدنا انقطع وغلي، شغلنا الاول انقطع وقف، لا شغل، العالم مفلسه، العالم ميت من الجوع، والعاشه عاشه ما بعثتوا لنا المساعدة والخوه، هاي وين؟ ولا تستحي منها، ترى احنا وعياه ولد العم شقل من شار، هم ولد عدنان واحنا ولد قحطان. سمعت ابني؟ دحق اعرف سولف يا والد، هذا ملك ترى مو سهل. ها يوم يقول لك، يوم تقول له علي بن عماد العجرة اكيد بده يقول لك اي بالله والنعم، هذا اذا ما قال لك والسبع تنعام. تعرف شو تقول له مو؟ ايه. شو تقول؟ كيف تعلمني؟ شو تقول؟ آه. تقول له والنعم من اصلك يا عمي ابو سلمان، ماشي؟ ماشي. توكل على وداحك، خاف يحودك الليل على الطريق، لا تكمل على الطب الليل تمشي يا واد، مر على الاردن، على خوالك الاردن، مر على جدك الملك عبد الله، تراه زلمة زين يعرفك يا واد، بس قول له انا بن عماد العجرة يعرفك. تمر تبات عنده ابني الصبح تكمل على السعودية، سمعت؟ يلا ابني توكل على الله ولا تعوق علينا. ها اختك تبكي والشعب السوري كله مفلس، بدنا مصاري. يابا متى قال لي وضرته؟ لا، قال لك وضرته نشره وروح على عمك تميم، تميم بن حمد تبع قطر، مو تندلهم؟ ايه روح عليه، لا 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 تكون مساعدتهم.